السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى التوفيق والخير للجميع والصحة والعافية للجميع إن شاء الله. هادي أخوتي هاد الفيديو هذا خصو نصيحة للناس اللي كتدخن، الناس اللي كتكمي الكارو. أخي أختي اللي مبلي بالكارو وعييتي ما تحاول تقطعو والو ما جابش الله، ما قديتيش، ساهل فهمتي. غير الانسان اللي خص يقلب ويعمل محاولات وان شاء الله يجيب التيسير. وانا نعطيكم واحد الوصفة ان شاء الله اذا استعملتيها 3 ايام، 3 ايام، واسمع 3 ايام ان شاء الله ومجربه، والناس عفا عليهم الله بهذه التجربة هذه فهمتي، مجربه ان شاء الله 3 ايام. انا نعطيها لكم فهمتي، نقولها لكم، وحنا المغاربة كنعرفوا شنو فهمتي. المهم شوف اخوتي اللي غيتبع الاخر فهمتي، من احسن اذا بغيتي انت دي فهمتي، كاملين بغينا الاجر، الاجر ان شاء الله ما غتخسر والو. عمل مشاركة وعمل شي commentaire فهمتي الله، وحفظ هذا الفيديو لعل ينتشر وينتفع كلشي ان شاء الله. انت انتفعتي اعطي الانسان اخر ينتفع ان شاء الله، ونديو الاجر كاملين بينا. ماشي فهمتي، ماشي امرا، غير كيما بغيتي انت. انا عطيتك زعما نديو الاجر، نشاركوا في الاجر ان شاء الله. شوف بسيط، ما غتخسر حتى حاجة، غتمشي لا دكاترة لا والو كدا فهمتي، بسيط. ملي غتسمع غتجيك الغرابة. نبداو بسم الله. كيفاش كتعرفوا مريو فهمتي، مريو معروف، واحد الربيع مريو كيكون منتشر في المغرب بزاف. اذا حرفت لك هو بلا ما تشريه فهمتي، اذا كان ممكن الناس البادية كيعرفوا، الناس انا كنعرف هذا مريو، كنت كنشوفه مرارا موجود في البوادي غير في الطرقان فهمتي، بلا ما تعذب ولا كذا. مشي عند العشاب قول له مريو يعطيه لك يابس، هذاك من الاحسن فهمتي. شري 1 درهم او 2 دراهم، اذا غتخسر غتفوت شي 5 دراهم. سمعوا معايا مزيان. امريو حنا كنقولوا بواحد النواحي اذا كيقولوا الامريل، وهو امريو معروف. مشي يقول للعشاب قول له عطية امريو يابس وغادي يعطيه لك، وعشبه بحال هكا غتصبر ديك امريو. اذا عطاها لك ورق كون تعمل له غير هكا او لا، المهم حك ويرجع بحال كيف ولا كذا، المهم رقيق غبرة. شبر واحد الورقة، ورقة اما د الليبرو او داك الكاغيط اللي كيكون double فخر في اتاي، كيكون واحد الكاغيط ابيض اتاي اللي كنشربوه، او اللي كيكون في القالب السكر، كتزول الازرق الكاغيط الازرق كيكون الابيض هذاك. شبر واحد الطرف منه ودار داك المسحوق امريو اللي طحنته، وديروا الشكل joint او لا كارو فهمتي هاكا، ولصقوا. وكل ما تجيك اسمع مزيان، كل ما تجيك التكميله يعني ال mono باش تكمي، شبر ديك اللي عدلتيه مع امري، وديك واخا يكون غليظ انت غتستعملو 3 ايام فهمتي. مشي وشعل ديك الكارو د امري وجبد بحال الا غتكمي، عندك 3 ايام وكما كتكمي عمل فهمتي 3 ايام غتكرا الفيحه د الكارو باذن الله ان شاء الله، مجرب ان شاء الله فهمتي. يلا جربوا اللي مبلي وحرفت له بدا يجرب هاد الوصفة هادي، وباذن الله غادي يقطع الكارو. حنا بغينا غير الاجر ان شاء الله. يلا تحياتي لكم.